السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا مع وصفة الكب كيك الفناجل اللي ان شاء الله الوصفة غيتعملها بنتي سندس. نتمنى تعجبكم الوصفة ديالها. يلا غادي تبدا ان شاء الله بنتي سندس، غادي تبدي تعطيكم المقادير ديال هذه الحلوه وشوفوا واش غادي تجي زوينه، واش غادي تخدمها مزيان، واش تسهل عليها لايك. يلا سندس بسم الله بداي. 4 cuillères نتاع لا فارين في واحد الكاس، 4 cuillères نتاع لا فارين dans un verre، 4 ديال المعالق في واحد الكاس. 4 من هادو 4 cuillères dans un verre، 4 ديال المعالق كبار ديال السكر في واحد الكاس. 1 cuillère de l'huile dans un verre، واحد المعلقه ديال الزيت في الكاس. 2 cuillères de lait dans un verre، 2 ديال المعالق في واحد الكاس. et 4 cuillères de chocolat en poudre de poulain dans un verre. والشوكولاته الخاصه ديال الاطفال غادي نحتاجو 4 ديال المعالق حتى هو في واحد الكاس. Un œuf dans un verre. وبيضه في واحد الكاس. يلا غادي نبداو في الطريقه ان شاء الله. منها غادي تخدم، منها غادي تحط يعني بالتدريج المقادير، وغادي نخلي لكم مقادير في صندوق الوصف. هنا عندنا هاد الفناجل الخاصه ديال القهوه ولا ديال الحليب ديال الاطفال. On va commencer à mettre les ingrédients dans nos verres. Donc il nous faut 4 cuillères. J'en ai mis 4 cuillères de chocolat en poudre de poulain. Et là j'en ai mis qu'une seule, il faut que je rajoute encore 3. لان كان الفيديو تقطع لينا بلا ما نحسو. Donc là on va mettre 4 cuillères de sucre. Donc là on va mettre 4 cuillères de farine dans un verre. 4 ديال المعالق ما عامرينش بزاف ديال الدقيق. وغادي دير نفس الشيء للثاني. Là on va mettre 1 cuillère de l'huile dans un verre. معلقه تاع الزيت في الوحده. الثانيه نعاونها. Et là on va mettre 2 cuillères de lait dans un verre. Et là on va mettre un œuf dans un verre. يلا حطي بيضه في واحد فنجان. عاودي الثانيه. Là je vais essayer de donner à ma mère pour mélanger parce que c'est trop rempli. غادي نخلط عليها لان جاها شويه واعر باش تخلط. غادي نخلطو مزيان هاد المقادير هادو. يا بلاتي هكا غادي نحسو بكامل العناصر تجانسات، وغادي نعاودو للثاني بنفس الطريقه. صايي غادي نبداو نقيو لهم هكا الاطراف.
وغادي نحيدو الفرشات. غادي نجيبو واحد المنديل وغادي نقيو هذا الجوانب هادو ديال الفنجان، غير واحد شويه ماشي بزاف. انا هنا وضعت واحد الطنجره ديال الماء اللي فيها نص ديال الماء غليان، حطيت فيها الفناجيل. ممكن لكم تعملوهم في الميكرووند 3 ديال الدقائق، 2 دقائق ونص حتى 3 ديال الدقائق. اللي كان الميكرووند راه غادي يطيبوا بواحد السرعه. انا غادي نطيبهم هكا في المغليان بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميكرووند. وغادي نغطي عليهم، المهم حتى غادي يطيبوا. غادي مرة غادي نراقب عليهم، وكنحشي فيهم هكا واحد العمود هكا ولا واحد السكين الا خرج ناشف. المهم بالطريقه اللي كنطيبوا فيها بها الكيك. انا حطيت الفناجيل ديالي في واحد الطنجره اللي فيها الماء، نص ديال الماء غليان، يعني يجي الماء في النص ديال الفناجيل. ممكن لكم تعملوها في الميكرووند، يدي في الميكرووند واحد 2 ديال الدقائق حتى 3 ديال الوقت. انا غادي نعملها هكا غير في الطنجره على نار متوسطه. من بعد ما غلى الماء حطيت فيها الكؤوس وغادي نخليها مره على مره كنراقبها، وكنسيها كندخل واحد العمود ديال الخشب ولا واحد السكين باش المهم الطريقه اللي كان مولفين كنطيبوا بها الكيك. صافي غادي نسد عليها هكا، حطيت عليها واحد الوراق خاص بالطبخ، وغادي نحط عليها القفل وهو فيه واحد المنديل بحال هكذا، وغادي نخليه يعني راه فرشت ليه من التحت ومن الفوق. يعني لمطو هكا القفل ديال الطنجره فواحد الزيف ولا واحد المنديل بحال هكا باش ما يطلقش لينا الماء من التحت، وغادي نخليوه حتى يطيب ان شاء الله. 15 minutes sont passées. Maintenant, on va regarder si ça a cuit ou pas encore. يلا غادي نشوفوا واش طاب ولا لا من بعد ما دازت 15 دقيقه. نحيدوا عليه الغطاء، نحيدوا عليه الغطاء هكا ونحيدوا هاد الوراق. Avec ce couteau, maintenant, on va regarder si il a cuit ou pas encore. مازال عاد خاصو شويه. On va le laisser encore 5 minutes. نخليوه واحد 5 ديال الدقائق، نبلعو عليه كما في الاول، نزيدوا له نوصلوها ل 20 دقيقه. صاي غادي نزيدوا له هكا واحد 5 ديال الدقائق ونرجعوا ثاني نعاودوا نشوفوا واش طاب ولا لا. صاي كيف ما شفتوا دازت عليهم داك الوقت ديال 5 ديال الدقائق ولا اكثر، المهم حتى يطيبوا. وراكم تلاحظوا بلا ما عملنا لا خميره لا حتى شي حاجه، وشوفوا كيفاش جاو طالعين. Maintenant, on va les laisser refroidir, mais nous, on va les manger un peu tièdes. يعني غادي نخليهم يبردوا، ولكن قالت لكم بلي كيتقدموا شويه دافيين. Donc, on peut les manger avec la cuillère. Je voulais dire merci à ma soeur Lina qui m'a préparé les ingrédients. Avec plaisir, Sandos. On a bébé Sandos. وما تنساوش تشجعوا حتى لينا، لان كامل دوك لي غوسات وجدتهم لها هي على سطح العمل. والسلام عليكم ورحمه الله.